مساء الخير وتحية خاصة لكل متابعينا. احنا في مسرح المروج، وكل من هو متواجد خلف الشاشة او في مسرح المروج نقول له خلك مرتاح. كتيبة خاصة تلفزيون الوطن خصصها لمتابعة الفنانين، وصولهم بالفندق حتى بالبروفات، ايضا خلف الكواليس راح تكونوا معنا. اليوم فنان ماجد المهندس يوصل الى ارض صلالة، ويوم الحفلة اليوم العصر واصل، واليوم بالليل ان شاء الله راح تكون الحفلة، فراح نكون متابعين له بالمطار واحنا ناطرينه بالفندق لحظة بلحظة. خلكم معانا وراح يكون لقاء خاص وحصري فقط بس معانا ومع ابو علي. خلكم ويانا. انا احب غيرك شبيه انجنيت، منو يستاهل ياخذ مكانك، منو يستاهل ياخذ مكانك، اتخلى عن روحي اذا عنك تخليت، والله اتخلى عن روحي اذا عنك تخليت. الفنان ماجد المهندس من الفنانين اللي وصلوا يوم الحفلة، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك عيوني، الله يخليك. ليش يوم الحفلة؟ ما كان قبلها بيوم ولا؟ كان عندنا ارتباط احنا قبلها بالمغرب وبعدين بالرياض، كان ودي والله نستمتع بصلاله، بس يعني ان شاء الله المرة الجاية كثير باذن الله. الاغاني دويتو اللي نزلت على الساحة الغنائية الكل قاعد يطلبها بالحفله، هل راح يغنى شيء منها؟ اكيد نروح بلقاك مع المبدع منصور زايد، وما اشوفك مع الفنان الكبير وحسين الجسمي ان شاء الله، وصبي عيني وبعد ما ربك انطاك مع الرائع راشد الماجد ان شاء الله، محضرين بروف عليه ان شاء الله الشباب. قبل ما نخلي نبي scoop، نسمع ان فيديوهات جاية بالطريق، شو اللي راح يكون؟ مع منو؟ يعني اقرب واحد ان شاء الله، ان شاء الله مع الفنانة الكبيرة شيرين باذن الله، قاعد تحضر له، بس تقوم بالسلامة ان شاء الله وتقدر تسجل وتصور، راح يكون اقرب واحد واول واحد ان شاء الله. حبيتك انت وقبلك ما حبيت، حبيتك انت.